عتبنا على الاتحاد العراقي، على عدنان درجال، على يونس محمود، على اللي قايمين بالاتحاد، الكل اللي ما عندهم موقف مشرف للجماهير العراقية، اللي المباراة اللي قامت السعودية، اللي مباراتين اللي راح مال فلسطين والاردن. يعني لعبه انت عندك مباراة تلعبها ويا الخصم وتجي تلعب فلسطين بارضهم ويجي يساندون فلسطين على العراق. يعني هاي شنو هاي الهدايا اللي جاي توزعونها؟ على شنو؟ والله ما اعرف. على مود يدعمونك الخليج، على مود تاخذون المنصب. والله يا عمي شنو نقول لكم؟ الجماهير شنو رايكم انتم؟ حكي صحيح لو انا غلطان؟ والله العظيم جوز انا غلطان يا اخي. انت من لعبت ويا فلسطين والكويت اعتقد والاردن، احنا كلهن المهم ذني. انت صاعد اصلا، صاعد الكويت وفلسطين، انت صاعد اصلا، انت صاعد، شلون تفرط بيهن؟ والله العظيم انا قلت بعد صعدنا اصلا شلناها مال الفار، واقول ذني يعني الملحق وغيرها، ذني اصلا يعني نسيناهن. بعدين هسه رجعني للمربع، مو الاول لا، مربع تحت الصفر. تعال منا وجيب لواعيب ملتزمة بفرق ونوادي، ويراد لك 6 لعبات لو 4. تعال العب بالعراق والعب بالامارات وروح الكوريا مدري المكسيك مدري المن. يا اخي كارثة هاي، وين وديتوني؟ وين رجعتوني؟ وماكو اي موقف منكم مشرف، بس تدورون مناصب والله العظيم.